Live ديال مغربية مع واحد السعودي، ما عرفتش واش ال live قديم ولا جديد، وما غاديش نوريكم الوجه، غنسمعكم غير الصوت احتراما للبنت. مغرب انت؟ بلاتي نعاودو باش تسمعوا. من وين يا اختي؟ مغرب انت؟ من السعودية. والنعم. والنعم بحالي. فيك مغربية، أجيبك عاملة منزلية ب2000 ريال تسوي لي كذا؟ لا عاد تستخدمي اللهجة الخليجية أبدا أبدا، لا تستخدميها، مستحيل أن تصلي لمستوى المرأة الخليجية، فأنت في النهاية ماروكية من بنات الخميسات. كبسوا جماعة، خلنا ناخذ الجولة. مع السلامة، لأنك مو محترم، okay؟ في مغربية محترمة؟ عمرك سمعتي عن مغربية محترمة؟ مع السلامة لأنك الله يغبر لك الشقف يا الصلع، ناري شحال عصبني وزاد هي عصباتني اكثر. راح امشي لانك مو محترم. علاش مازال مكملة كتهضري معاه باللهجة ديالو؟ انا اولا ما كنحملش وما كنحترمش وما كنعطيش قيمة باش ملي كنشوف مغربية يعني ابا عن جد وتزادت وكبرت في المغرب، فاش كتشوف شي خليجي كتنوض كتهضر معاه باللهجة ديالو. علاش؟ ما عرفتش علاش. زعما حنا كنفهموا اللهجة ديالهم، هما علاش ما يديروش مجهود ويفهموا اللهجة ديالنا؟ ها هذه اول حاجة. انا شوفوا، قولوا لي اي وحده عندها مليون متابع ولا 20 مليون متابع ديال les followers، متابع ديال les followers، مهم ما تديوش عليا رانا معصبة، ما تنحترمهاش. ملي كدير effort، كدير مجهود باش انها تهضر باللهجة ماشي لهجتك. هذه اول حاجة. وماشي حتى تقولوا زعما قريناها في المدرسة ولا متاثرين بها ولا لا، ما فهمتش انا علاش، شنو كيبغيو يبينوا فاش كيبداو كيهضروا بديك اللهجة. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، فين ما مشينا في بقاع العالم كاين المزيان وكاين الخايب. هو جمع المغربيات كاملين في قفة وحده وقال لك كلهم خايبات، كلهم ما مزيانينش وما محترماتش، على اساس انه السعوديات كاملين محترمات. زعما ما كاينينش شي سعودية اللي ما خانتش راجلها مع سائق، مع jardinier، مع عامل عندها في الدار. Bien sûr ماشي السعوديات كاملين، ولكن كاينين سعوديات وكاينين حالات في السعودية اللي لقاوهم كيخونوا حتى هما رجالاتهم، ها وما عندهم الخيانة على الجهد، على الجهد. فقصاتني وبقات مكملة كتهضر معاه باللهجة ديالو. هذاك من ال départ تهبطي، ما تزيديش معاه كلمة وحده. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، عفاكم المغربيات بركة وعطيو صوره زوينة ونقيه على بنات المغرب، حيت اصلا الصورة ديال une fois كتقولي مغربية لشي حد تيبغي ينقص منك ولا تيبغي يعاملك بواحد الطريقة اللي هي خايبة، ولا على اساس انك تنتي من هادوك. راكم فاهميني. عطيو قيمة لراسكم، عطيو قيمة للهجه ديالكم، عطيو قيمة عطي القيمة لراسك. شوفي هذا كيفاش عاملها وكيفاش هضر معاه، بحال شي صباط، بحال شي نعاله قديمة، بحال ما انا عصباتني ما نكذبش عليكم. ما عرفتش تهضر، ما عرفتش تدافع على راسها، ما عرفتش بزاف الحوايج تقولهم ليه. انا عصباتني. هادشي اللي عندي ما نقول.